اوف يا حمد، وين صرت؟ الساعة صارت 12 وهو بعد ما اجى، الشمس قتلتني. اوف يا الله. اوف، خل اروح بمكان بيه في لحد ما يجي حمد. لك شنو هالحار يا ربي، راح افطر هسه. اقول لك اللي يقول راح يفطر يفطر سحاب شو تمسك هذا السطح. شوف هذا البطل، اللهم اجعلها في عيني بقرة، بس والله بقرة. بطل يا بطل، درد عمي، شبيك؟ شو السالفة؟ السلام عليكم اختي، من لخصتي جد اقعد بالفي يعني صدق الله والله عضلات شنو هاي، لا تقول دعاميات ما سيارة. شنو شوارب العائلة كلها بالجنطة مال السيارة يا ابويا. شنو هاي يباوع، ايش بيك تحط السيارة بالشمس؟ شكول شكول، بعدها ما راضية، واقفة بالشمس وبعدها ما راضية. والله يا الله. وياي؟ ها؟ وياي؟ من يمك خويا، شو السالفة؟ انا قلت شيء جاي احكي السيارة، والله دعاميات صدق الله بها صدور مال حدادية ابد ما ماشي. حاكيني صدق الله وقل لي بيش سعرها باع الويل، والله مشبك تشبيكه الا طحين. ها شبيك؟ ها؟ شبيك؟ من وياك؟ صار لك ساعة غازلني، ما تستحي؟ استغفر الله يا رب، تحرشين بيا قوة هي؟ عمي تحرشين اخر زمن. شكلي شتو تحارش فيه؟ شكليش كاكاو وحليب وشو اسمه وزعوا بالاعراس صار ضحوكي حضرتك. شو اسمه ضحوكي. ها حركات عمي، عرفت كان والله. شوف اعطيتيني مجال عمي، روح منا روح والله بطران. جرجر واعطيك مجال. شوف السالفة وين يا عمي، حقك والله. انا صار لي اتغزل ساعة بهاي. بابا انت لا خاف عبالك ما ادري شو اسمه يصيحوا له ومعجبه بروحك، ترى انا صار لي ساعة اتحارش بالسيارة مو بيت. يلا دروح اعطيها رقمك، رقم الشاصي مالتك. شوف مو قلت لك وجهك مال تنكشي مال فيتر من قبل تحكين بالشواصي. يلا بابا يلا لا تطولين السالفة، يلا تشقلبي منها. يلا فوق ما حر فوق ما دار تجينا الكراوي التعبانة، لا اقعد احسن لي. يلا ليش منها؟ دخلي يجي اخويا وراويك الفيتر شلونه. اخوك فيترشي؟ اريد اصلح للنوزلات والله تعبانة كلش مال قلبي. هسه راح يصلح لك اياها. الله يحفظك ان شاء الله، ما تقصرون ادري بيكم. سمعوا صيت وجهي داطليه ستي لاخوك. يلا يلا عمي دوختيني وانا من الصبح تعبان، لقيت مكان استراح فيه القى العطلات هاي. يلا بابا منا يلا. تشوف الشامه يا الله قلت تارسه وهم فحميها، والله مفحمها هذا بالوزيره. والله هاي جاك الفيتر، صير رجال هسه. خير شكو. صير رجال شنو؟ قوم لك قوم. قوم وياك قوم. انت تبين شنو اعطيك ايدي؟ قوم. انت مو فيتر؟ قوم بابا قوم فيتر. داخل ايدك بلا زحمة، شنو انتم متفقين علي؟ عارف هاي السوالف. متفقين عليك، انت صار لك ساعتين تتحارش بيه. حركات هاي حافظها على الغيب، روح حبيبي روح. وين اروح؟ شنو انت واقف بالله؟ شنو هيك حلو انا اليوم طالع؟ مكروز. من انا؟ وجهك مقرناص، من جت لك الحلا؟ ايش عندك تتحارش؟ لا تضرب لا راح افلش وجهك. لك تفلش؟ لك مو محترمك على مود اختك، ما اريد اتهينك بالبيت ويقول لك دقوق قدامي. روح لا افلش وجهك، يلا روح. بابا ليش تتحارش؟ هنا باوع لي ليش تتحارش؟ ضرب شلون راح افلش؟ باوع لي شنو ايش بيك انت؟ ميزانية ما تثبت؟ بيك بابا ايش بيك؟ لا فيك ها فيك ها؟ هذا راح ياكل نفسه، ايش بيك بابا؟ اللهم عليك يا شيطان، لك ضربتني هواي، روح منا. راح افلش تضاريس وجهك وابدل الموقع الجغرافي، روح لك منا. لك شنو تضرب بوكسات موقع GPRS 6؟ اللهم عليك يا شيطان. باوع لي هنا اثبت. شكله شكو تتحارش؟ بابا نزل ايدك ما تحارش، واخر يلا. شكو تتحارش بختي. روح لك منا. شو ليك؟ ما تزيديش. عيب ما تزيدي. رجال يضرب؟ ايه رجال. يلا لك منا. والله لا مو اختك اقطعك. يلا. لا مو اخوك اموتك هناك. يلا يا الرجل الحي. والله لا مو الشمس لا ما اخلي بيكم شيء صاحي. يلا. يلا لك منا. يلا لك ترى اجيك والله. يلا. Let's go. هسه انا علي من اخابر حمد وانتظره بالشمس. هاي ال charger قدامي، خل اروح ازحف له. نعم. هذا انت؟ مستحيل، no way. اي انا ايش تريدين؟ هاي ال charger وجبت لك اياها بعد. مو اخت هذا صار لي فيتر براسي. يلا هسه امسحها بوجهي. بوجهك؟ وجهك ينمسح بيه؟ شنو قصدك؟ هسه هي ما ثقل والله. يلا يا عيني توصلني. يلا يا عيني صعدي، يلا صعدي صعدي، وداعة اخوك هذا الحديدي، صعدي. لك شنو هالحار يا ربي، راح افطر هسه. يقول لك اللي يقول راح يفطر يفطر ساعة فطر. شو يتم شوف هذا السطل. اقول لك ايش فيك؟ اقعد هد ايدك، شنو اللغات؟ شو تريد؟ شنو اسباني منطقته وبعدين انت لك بقى يا معود هد ايدك ترى وحق ربك اغير تراويش ما يلا لك منا يلا.